العب. يلا. العب. هسه يمي خوش. يمك، العب. زار منين جبته؟ منين جبت الزار؟ هذا شطرنج محمد، مو طاولي. شطرنج. العب. شطرنج ناسي. يلا العب. يلا الي. اي الك، العب. اقول لك انت عندك عبري ماكو. الوزير وين الوزير؟ ها راح يجيب ادلة وملفات اللي راح يستجوبوه، راح يوصل للسرة. يستجوبوه، راح يوصل للسرة. إيه. كلهم على هالطريق. يلا الي اللعبة. العب. يلا. العب. كشعاع. كشعاع محمد، راح طير حمام اسمه كشملك، كشملك. وثانيا هذا منو؟ هذا الوزير. الوزير. إيه. خو ما عليه استجواب. لا، هم استجوبوه بس بعدهم ما قالوا. يمتى يقيلوا؟ اخذ. يعني هم ما قالوا لي يمتى يقيلوا. كشعاع. مو كشعاع، كشملك، كشملك. وثانيا جايب لي وزير مستجوبينه وعليه ملفات فساد وهذا، خذ خذ. وشنو عليه ملفات فساد؟ ايش بيك انت؟ وش مسوي هالفقير هذا؟ على شنو بلعوا لك عليه ملفات فساد؟ كم اجر له بيت 188 مليون؟ خطيه مأجر تايتانيك مو بيت هذا. إيه، وعلى شنو؟ يقيلوه. ما يقيلوا، ما يقيلوا. على شنو؟ على مود مشتري تذاكر مال طيارة بمليارين لحمايته. هم ايش قد حمايته؟ قليلين. ايش قد؟ 450 واحد. هاي اعدادية مو حماية. المهم انا جايب وياي شفيفه. شو لك بها؟ حتى انطيها لمجلس النواب ويسحبون الثقة من الوزير مالتك. ها. ايه. يسحبون ثقة من الوزير بسفيفه. إيه. شهادة الثقة هاي لو ستاركس هاي. كشعاع. انا كل ساعة اقول لك، او انا كل ساعة اقول لك مو كشعاع، كش ملك، كش ملك. واخذ هذا وزيرك، اخذه لين راح يقيلوه، لان اكثر من كتلة صوتت عليه راح يقيلوه، وحتى اكو من جماعته صوتوا عليه. من جماعته؟ اي من جماعته. وينهم جماعته؟ ذولا راح يصوتون عليه؟ ها؟ ذولا راح يصوتون عليه؟ ها، إيه. ما عندهم، عندنا غيرهم بعد. يلا ما حد يقيله. ها. ما حد يقيله، زين لو لا؟ ليش؟ ما حد يقيله. انا ليش؟ اقول لك ليش؟ ليش راح تدخل بيها تحالفات سياسية واتفاقات وعلاقات، وراح تبقي لك الوزير بمكانك. احتمال يأجلون إقالته ورا العيد، لأن كانت أجوبته قدام مجلس النواب ضعيفة ومو مقنعة وموقفه ضعيف. موقفه ضعيف؟ اي نعم، ضعيف. موقفه ضعيف. كان هاي المن جايبها هاي؟ انا راح اقوي موقفه، راح اشطله على تريلي ويدخل المجلس النواب. زين، واخليه يشعل عالي ويطب المجلس النواب بعد ياه يصوت عليه. اقول لك هذا منو قال لك يشتغلن؟ يشتغلن شنو؟ ها راح اجربن. ها. ولك محمد، محمد، ولك ايش سويت بروحك؟ كش ملك. كش ملك محمد، صارت كش وزير مو كش ملك. وخلي نشوف باكر راح يطير لو ما يطير.